بس لطي بجري نجمة ما عم تاكل كل المرازق قالت كثير طيبين كثير طيبين يا جماعة سمع هلا نحن بالشام معودين نساوي نهار الخميس انتو هون بلبنان شو وضعكم؟ شو هو اللي بتسووه بالشام نهار الخميس؟ العرس بس من هلا ها عدي يعني هالأوادم الموجودين هون وكان الله يحب المحسنين شبكي شبكي مايا شو في؟ بدك تتجوزني؟ أنا اللي بدي أتجوزك عندي شرط أنا بلشت الشروط هاي تبع العرايس هاتي لشوف أنا حبطت السرقة وما بدي جوزيك وإني الشيء منبطل سرقة في شي تاني بدي نعيش بأمان ما نخاف من بكرة أنا رايح مشوار وراجع تبيع الجماعة لتخليهم لحالهم إيه يلا لوين رايح؟ سعد عفوا ما عليك في شاب من قبل أستاذ غسام بده يشوف حضرتك خلي يفوت تفضل مين حضرتك؟ أنا سعد خطيبة لمايا مين مايا؟ باسمة اللي أختها زينب موجودة بالحبس يعني شو بدك؟ السماح أنا بحياتي ما اعتذرت من شخص ولا حطيت طواطي لبني آدم طول عمري عايش يا روح ما بعدك روح بعيش ساعتي مو سائل شو بده يصير معي بين يوم وليلة بس هلأ الوضع تغير أنا ومايا بدنا نتجوز يعني بده يصير في عندي عيلة وإذا كانت المرجلة تمنعني أني أعتذر لما كنت عايش لحالي فهي المرجلة ذاتها اللي جابتني لعند حضرتك لحتى أستسمحك مشان أحمي عيلتي نحن غلطنا بحقك وغلطنا بحق مقامك هو هيك الفقير والضعيف بيصدق القصص اللي بيحكوا له اياها وهو صغير قصص أفلام الكرتون لأنه هو رح يربح بآخر الحكاية يقوم بيسرق بيسرق موبايل وبيسمسر عليه وبيحط عينه بوش المخرس لما يبلش يتوجع بيخاف وبيطلب العفو أنا جاي أطلب منك إنك ما تأذينا ما تنتقمي مننا نحن طالبين الستر واللي طالب الستر مو صحي عادي اللي مثلك اللي مثلي؟ أصحاب الكراسي والمقامات يعني نحن ما لنا قدهم هل قد أنا بخوف؟ أنت بتقدري تدريب عملت هيك تنقلينا من الدنيا للآخرة والقادر لازم نخاف منه أنا جاهز أعمل اللي بدك يا اللي بتطلبيه مني أنا حاضر بس الله يسترك لا تأذينا تركينا بحالنا خلينا نلقط رزقنا
ونعيش كافيين خيرنا شرنا. إمتى العرس؟ الخميس بإذن الله. مبروك. الله يبارك بعمرك. الخصيلنا. عفوا؟ يعني بالإذن. الله معك. حضرة الوزيرة؟ نعم. فيني أطلب من حضرتك طلب؟ يا عموم، لما واحد بده ينادي حدا بيحبه بيقول له يا عمري، هو غزل وحكي حلو بس معناها كتير غميق. لمار، بتكتشف إنه العمر ما بينقاس بالسنين، العمر بينقاس بقديش حبيت وانحبيت. ما بدك يكون عندك ولد، بس طفل، بس لا تسكر على قلبك، لا إياه. وحياة مين جمعنا بهالمدينة الغريبة، بكرة لما تتعب وتجرب تركي راسك بصير حضنا كل الدنيا، لا إياه يا عم. وصيتي إلك، لا إياه، لا إياه.